كيفكن يا صبايا؟ يعطيكن ألف عافية وأهلا وسهلا فيكن. هاي المنطقة اللي أختي ساكنة فيها، رحت زيارة هنيك بس مو هلا، من زمان صورتها. وفعلا جو للسياحة كتير حلو هنيك المنطقة، يا ريت لو حبيتوا تروحوا هنيك. بصراحة منطقة سياحية كتير حلو، اسمها دريزن. وهلا باخدكم، اشتريت اغراض من تيدي وكل عليها تنزيلات، ويا ريت تروحوا هنيك وتشوفوا الشغلات من تيدي. كنت هيك نفسيتي تعبانة، وين بدي اروح؟ مرقتها ورحت على التيدي. خلوكم معنا للأخير. هاي يا صبايا لما رحت اخذت البنت على الروضة، اللهم صل على سيدنا محمد، هيك ما كانت هيك يعني نفسيتي تعبانة كانت، يعني هيك يعني كنت بدي اطلع مشوار، بس وين بدي اروح ما بعرف. طرقتها مشوار لتيدي ورحنا، اللهم صل على سيدنا محمد. اخذت هاي العلبة الصبح، كان بالساعة 9:30 الصبح. اخذت هاي العلبة للرحلات، تعرفوا هلا ان شاء الله لما الجو يتحسن بدنا نروح على الرحلات لو الله راد. واخذت، شفت في مطرح تنزيلات كتير، هاي ب55 سنت اخذتها، اخذت علبتين منه، اخذت هدول هيك حلوين يعني. اللهم صل على سيدنا محمد. بدنا نيجي لهون كمان اخذت هذا الصحن خشبي، كمان اخذته بيورو ونص، من 3 وصلت ليورو ونص، يورو ونص. اللهم صل على سيدنا محمد. كمان اخذت، كمان صبايا اخذت هاد كمان من هنيك، اللهم صل على سيدنا محمد، كمان بيورو ونص. نحن النسوان بنحب شغلات التنزيلات كتير. كمان عجبتني هاي الصفرة الصينية للفناجين القهوة، يعني موديل غريب، أخذتها كمان. اللهم صل على سيدنا محمد. كمان عليها كان تنزيلات، 5.5 ب2.5 كمان. بالتيدي كان في تنزيلات كتير. وأخذت هيك شغلات للأفكار لزينة القهوة، يعني عندي أفكار كتير للزينة. وأخذت هاي الفرشاية وصلت لل10 سنت. وأخذت طواق لبنتي، أظن هذا كان بيورو لأنه بنتي دغري فكتها. واللهم صلي على سيدنا محمد، هذا من يورو وصل 55، من يورو كمان 55 سنت. اللهم صلي على سيدنا محمد. هيك أفكار كمان باخدهم، بحب إني ساوي أفكار. من 3 يورو، يورو ونص، مبين عليكم؟ لا، هاي يورو ونص. وهاد كمان أخدته مشان فناجين الشاي، هيك تغيير طاولة القهوة، تغيير الشغلات، هيك أفكار بسيطة تعطوا. وكمان حبيت هذا الموديل كمان، بساوي مثلا شوكولا أو شغلات منيحة. كان هذا بدون تنزيلات، يورو، ما اجى عرض. وكمان كان في هنيك كمان، اللهم صلي على سيدنا محمد، في شغلات كتير حلوة هنيك، أواعي رخيصة، أخذت كم قطعة كمان. وهاي هي المشتريات اللي سويناها بتيدي. لو تحبوا روحوا بكير، في شغلات لقطات كتير حلوة الصبح من الساعة 9:30 لل10، بتشوفوا شغلات كتير راقية ومرتبة ورخيصة يعني. ويعطيكم ألف عافية وأهلا وسهلا فيكم، ولا تنسونا بالإعجاب أو الاشتراك، وإن شاء الله نساوي فيديوهات أكتر. والله يعطينا الصحة والعافية. وكنا هيك مضغوطين شوي، والحمد لله مرقت على الخير، والحمد لله على كل شيء. الله يوفقكم، وإن شاء الله بنشوفكم بالفيديوهات الجاية.